Step رقم 11 اللي هو step WUR، right left، يعني دوران الجوانب على الوجه. اخذ وضع كالتالي، تتحرك هنا، كل ابدل step هنا، كل يعني شلون غير هذا؟ اعتبر هسه الخط اللي تمشي عليه، التغيير ورجوع الموقع، stop.